اسمي شهاب. شهاب ايه؟ شهاب احمد شهيد عبد الخالق الكهرباء. انت قابلت الرئيس؟ قال لك ايه؟ قال لي هو بيحبني. وانت قلت له ايه؟ هو انا قلت له انا بحبك. انت شفت ويا مصر كلها بتكرم بابا النهارده؟ كنت فرحان؟ تقول ايه لبابا؟ اقول له ان انا بحبك ووحشني. وتقول له ايه كمان؟ واقول له انا بحبك جدا. البدله اللي انت لابسها دي بدله ايه؟ بدله باباك. انا هطلع ظابط زي بابا. هتطلع ظابط زي بابا؟ عايز تبقى ظابط لما تكبر؟ انت لبست بدله زي بابا؟ لبستها ليه؟ عشان اشتغل ظابط. عشان عايز تشتغل ظابط؟ هتعمل ايه لما تشتغل ظابط؟ هموت كل الناس اللي موتوا بابا. هتعمل ايه؟ هموت الناس اللي موتوا بابا.